الله تعالى وبركاته. نرحب بكم كاملين في قناة أم سارة. واش راكم خواتاتي؟ لاباس؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو تاع نهار اليوم فقط اهداء وشكر كبير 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 بزاف لكم، واحد واحد فيكم. لحقت اليوم 1000 مشترك ولا غير فرحت بزاف، ونقول لكم حباباتي كيما فرحتوني ربي ان شاء الله يجازيكم ويفرحكم نتوما تاني، ونقول لكم يعطيكم الصحة بزاف بزاف، وشرفتوني في القناة تاعي وشجعتوني. مرحبا بكم، وان شاء الله عطيتوني ال courage، عطيتوني التشجيعات باش ان شاء الله المزيد من الفيديوهات. وفي الاخير حبيت نقول لكم فقط شكرا جزيلا لكل واحد فيكم، وحبيت نقول لكم شكرا جزيلا على الاشتراك تاعكم والتشجيعات تاعكم والتعاليق الجميلة اللي حطيتوها لي. نخليكم في امان الله، السلام عليكم.